السلام عليكم خياتي، كي راكم؟ نتمنى تكونوا كامل غاية وبصحه وبالف عافية ان شاء الله يا ربي. اليوم كما راكم تشوفوا جبت لكم هذا الرفيس، رفيس تونس، ولا كاين اللي في الغرب يقولها المعكره، كما احنا في الغرب نقولها المعكره، وكاين اللي يقولها الطمينه، كاين كل واحد كيفاش يسميها، يعني يختلف الاسماء من ولاية لولاية. هنا كنت جبت السميد متوسط حوالي تقريبا شوية اكثر من 500 غرام. وهنا عندي تاني تمر، انا هنايا درت الكيل، كيلت عيني هي ميزاني. كنت حطيت السميد تاعي في مقلة هكا تكون ثقيلة يتحمص. هنا نحمصو السميد تاعنا، mais ما نخلوهش يتحمص حتى يولي لنا احمر بزاف هكا باش ما يجيناش مر، تجي فيه بنة شغل يجي محروق. نحمروه كيما هكا، نحمصوه غير شوية قيس ما يتحمص معانا يولي هكا يعطينا هذاك اللون الذهبي هذاك، نقلعوه. هنا نحطوه هو سخون، نفرغوه على هذاك التمر تاعنا كيما هكا. هنا كنت ضفت له تاني زوج مغارف كبار تاع زبدة كيما هكا، ونزيدو نضيفو عليه تاني مغرف صغيرة تاع قرفه هكا باش يعطينا goût شباب. هيا ونبداو نمرسو فيه، نخلطو جميع هذوك المكونات كيما هكا. هنا راه سخون السميد، سما ما نقدرش ندير يدي، alors جبت هذا الكاس وبديت نمرسوه كيما هكا باش ندخلو هذاك التمر مع السميد كيما هكا، حتى نشوفو بلي السميد صاي برد هكا باش تقدري ديري يدك، يكون سخون ما نقدرش نحط يدي. هنا كيما راكم تشوفوا بدات تتجمع معايا الحبة. نبدو كيما هكا، هاد الطريقة راح تساعدك هكا باش التمر يخرج هذاك العسل تاعو كامل باش السميد يتلم معانا، والحبه هنا تجينا طرية parce que فيها الزبدة. نديرو بهذه الطريقة كيما هكا، طريقه سهلة. والمعكره هذه ما كاش اللي ما يبغيهاش، ولا الرفيس ما كاش اللي ما يبغيهش كيما هكا. هنايا تقدري ديريها كويرات، كم تقدري ديريها حرابش، ولا ديريها كيما هكا بالمول هذا، يخرج لك رسمه كيما هكا. انايا كنت درت كيما هكا في هذا المول كيما هكا، ندير كويره صغيرة ومن بعد نطبعها في هذاك المول، تخرج facilement، ما راحش تعذبك ولا تلصق ولا كيما نعرفوا باللي فيها الزبدة. كيما هكا نضغطوا عليها شوية ومن بعد نقلبوا الحبة ونضربوها تهود معانا. اهلا كيما كنتم تشوفوا هذا هو الشكل تاع الرفيس ولا المعكره، جات ما شاء الله كيما هكا. انا درتها لولادي يبغوها يتقهووا بها وكامل. كاين اللي كيما في الشرق ياكلوها مع اللبن وكامل، كل واحد وكيفاه. كيما كنتم تشوفوا، جات طرية، ما تجيش يابسة، قد ما تقعد طرية. هنا كليت هذاك النص وقلت لكم خرجت شابه ما شاء الله كيما هكا. ما تنسوش خياتي ديروا لي j'aime و abonner للقناة هكا باش يوصلكم كل جديد اللي نحطو ان شاء الله، باش نتحفز ونبدا نحط لكم les vidéos ان شاء الله يا ربي. صحيتو ويعطيكم الصحة.